Will you take the freak? Equip! You are dead! Welcome back guys to more Resident Evil 1. معكم حسان سالم. أنا حاليا معاي الميداليتين وبقدر أستخدمهم هون. Let's go! هون what does it want? Wolf. Wolf medal. اديله. يا سلام. Okay، طبعا هذا المشهد بذكرني ب Resident Evil ال 96. كمان Eagle medal، Eagle medal. انخفض منسوب المياه. وفتحت منطقة جديدة. Where is it? لك وين راحت؟ طلع بدهم خلوني الف اللفة، بتسلوا فيي قاعدين. بنلعب من هون، نلعب لعبة الكراسي. على فكرة حاسس انه احنا قربنا. Use the elevator. حاسس انه احنا قربنا على اخر شيء على فكرة. Near the end. Hello hunter. حقير ال hunter لانه في له سوابق ينط لي بو او انزل يا كريس انزل. والله بدنا نروح، احنا بدنا ننزل. اوه okay typewriter، في حاجة بتنور. تمام، ما بدنا نعمل save، ما لحقناش نعمل اشي عشان نعمل save، بس خليها. شو ناخذ معنا؟ خلي معنا فراغين، معنا رصاص، it's okay. في شي هون تاني؟ احنا في وين؟ I think انه احنا في المختبرات، which means انه قربنا على النهاية. Geeks، علبة كيروسين، والموسيقى عجيبة وغريبة. شايفين؟ لابس روب المختبرات وكزيح، يخرب بيته ما مات. You freak، بسببكم صار. هاي ممرض، روح من هون. اخ well he's dead. ممتاز، هاي في 3 نباتات هون، كثير منيح. بديش اخذ اشي هلا. عم ليش هيك الموسيقى مرعبة؟ اوه كمان CD. Okay there is a door. احسن. It's locked electronically. ما اصعب هالكلمة electronically. مسكر الباب. طب اسمع، بما انه احنا قريبين من الصندوق، حط لي السي دي على جنب الله يرضى عليك. احنا معنا سيديين صار صح، وهي الثالث. دامت مش متذكر اشي زي هيك. انا يكون معي 3 MO disc. هلا ال MO disc هدول معي 2. دامت هلا صار معي 2. What the hell؟ ليش تهيأ لي انه في كمان معي كمان واحد؟ دامت. Okay حسان زهايمر. ليش تهيأ لي انه معي كمان سي دي؟ المهم هذا ال MO disc عشان يعيد تشغيل system او نظام. ف للاواخر هذا انا بتذكر. لا هذا مسكر electronically. معلش كريس، على القليلة لازم يكون معاه فراغين فاضيين على القليلة، لانه طب يستخدم جيبه فانيلته. في باب هون. اوه في زومبي هون. Bro bro ايش في؟ ما انت كنت بدك توقع يا معفن. For God's sake just die. رح يصحوا لي هدول. في باب وراي، استكشف. في باب هون. في زومبي. في كمان باب، في كمان باب، في اشي هون. oh thank you، ممتاز. اوه حلو ممتاز، بدل اللي راحت. وين الزومبي اللي يي hello؟ ارفع راسه يا زلمة. What the hell man؟ كم رصاصة أخذ؟ Damn it. okay رجعنا. لا فوق، ممتاز. بتأتأ. شو في هون؟ Hunter. في first aid، خليك شوي على الارض. في باب هون، استكشاف سريع. في كمان باب. What the hell، مليان ابواب. اوه متذكر هذا الاشي اللي هون. For releasing the door ثلاث levers. اوه damn it، بتذكر اشي زي هيك بس. Anyway بلش من هذا الباب حسان. استكشف منطقة منطقة عشان ما تتوه. اكيد حتوه بس يعني اقل الخسائر. في لمبة على الحيط. اوه في حاجة بتنور. X-ray. جينا للهبل. A name is on it. كلارك ديفيد. كاينين بيعملوا صور أشعة ل كانوا للناس اللي هون. Okay يا سلام. A memo on the message board catches your attention. في ملاحظة. There is something scrawled on the notepad. To use the electronic door, place the initials in alphabetical order. خد أول حرف من كل كلمة ورتبهم أبجديا. طب استنى نشوف. رتبهم أبجديا. Lungs, liver, large intestine, colon, small intestine, stomach, S اللي هي هاي. طب أول حرف أبجدي A B C D E. أول شيء E، لا أول شيء C، colon، A B C D E، C E L S، cells، خلايا. هاي هي الكلمة اللي بدنا ناخذها، cells. Okay cells make sense، منطقية. Cells معناها خلايا، واحنا في مختبر معناته. Okay طيب او researcher's letter، رسالة الباحث. هات نشوف شو بتقول. اوه هاي رسالة هيو من جون لأيدا. بتعرفوها أيدا طبعا. جون هذا بكون صاحب أيدا بالجزء الثاني Resident Evil 2. أيدا بتكون بتدور عليه، بس للأسف جون بكون ميت وتحول لزومبي. فهون بيساعدنا كيف نخترق شو بسموها، كلمة السر او اشي زي هيك. حكى لنا انه كلمة السر اسمه وال username اسمه وال password ايدا، وبعدين في password ثاني بدي احطها اللي هلا انا اكتشفتها، cells، خلايا. Okay ممتاز. هون ايش في؟ طيب there is a name أليكس. طب ما انا معي تنتين، هات واحدة. اوه okay طيب اد فشر، فشر يا فشر، نقدر نحط هون. طيب I think انه هلا بدنا نكبس الضوء اللي ورانا، صح؟ Yeah yeah part of it is glowing. هذا ال colon C، there is no change. Part of it، هذا liver L، there is no change. مرتبهم غلط انا على فكرة. There is no change. Exchange the position. غير غير اماكن. طيب شو صار هلا؟ هذا بضوي. طيب ما احنا عارفين بضوي الثاني، وهذا بضوي. Okay لا مش exchange، الثالث والرابع. اوه هاي كلمة السر يعني. Wait wait، هون اللي بضوي ال colon يعني C، بالثانية اللي بضوي هذا الاشي ايش اسمه بس هو دقيقة، no هذا الاشي العمودي شو اسمه؟ هيو esophagus يعني ايه. Okay wait خلصني. C E، وهون liver L، وهون lungs L، cell زي ما حكيت يعني. بس هون مفرد C E L L، اللي انا طلتها C E L L S، خلايا مفرد وجمع. okay مش مهم، المهم انك اكتشفت الكلمة. it's okay. yes منخاري بحكني بالشوب. في باب هون. It's locked electronically. طب وين بدنا نحط الكلمات okay. حسان انت لسه ما استكشفتش المكان، عايش مستعجل. حشون. ايوه حيصحوا لي هدول، والله حيصحوا لي يورونوا لي اللي. okay فكرته مسكر electronically. اوه رصاص magnum، رصاص magnum، give it to me. على فكرة صار معي كثير رصاص magnum انا. عن جد اني بخيل. ولا رصاصة لهلا طخيت منه. A row of LCD monitors. يا عمي حلالنا شاشات، قال شاشات قديمة. Researcher's note، ملاحظة الباحث. نشوف شو بتقول. اوه هذه الملاحظة بتحكي عن شو اسمه، عن ال zombies بعد ما نقتلهم، بس ما نحرقهم، وبيرجعوا لنا مرة تانية سريعين ومتوحشين أكثر من قبل. بسموهم crimson heads، الرؤوس القرمزية. لما يكونوا بهاي الحالة انهم متوحشين زيادة اسمهم الرؤوس القرمزية. والحل الوحيد لقتلهم زي ما شفنا انه نفجر راسهم او نحرقهم. okay شكرا يا باحث. What is this? Login. اوه كلمة سر، username جون اللي راح في طيس. Password ايدا اللي حنشوفها في الجزء الثاني. Enter. Accessing. Verified. Basement door lock. عشان نفتح الباب. Okay. Permission. قلنا cells صح؟ C لا E L L S. Enter. No match، غلط. اذا مفرد cell. Permission granted، زبطت. Unlock. فتحنا B2F، فتحنا غرفة، فتحنا okay. و B3F نقدر نفتح. Unlock، ممتاز. Okay thank you. فتحنا كمان غرفة، يسلموا. We did it. انا بموت على الالغاز، بحب الالغاز. اوه في حاجة بتنور. اديهاني please. Hello. جاء على بالي استخدم ال magnum بس خايف يطلع لي boss يقول لي ليه ما استخدم، ليش ضيعت رصاص ال magnum؟ ليه؟ ويقتلني. طب هلا احنا فتحنا بابين. وين هون؟ معي فراغ. Okay. انت فتحت؟ Nope. It's lock. وانت برضه it's lock. A symbol resembling a power area. هدول بدهم طاقة. طيب في باب هون I think. هون؟ هون. يمكن فتح. Maybe. Maybe. Maybe يا baby. لا انت مفتوح. انت؟ Oh yep. This is the one. زومبي. اوه كمان magnum. Damn it. Ink ribbon، خليك على جنب. What is this? Slide cartridge. Slide filter. هذا بنحط فيه تبعت الافلام. فلتر بنظف يعني. Okay. في صوت حدا بيمشي. في صوت حدا بيمشي. يخرب بيت اهلك. Die you freak. There seem to be something behind this sturdy door. Open it. في حاجة هنا. Warning, fuel may explode if shaken or jarred. دير بالك، ممكن الاشي يفقع إذا تحرك أو هز. شو هو بس هذا؟ It looks like a refueling device. بدنا نعبي اشي هون، لكن إذا تحرك بفقع. okay بس احنا ما عبيناش اشي صح؟ okay طب ماشي ماشي، ما explode خلص فهمنا. Oh God damn it, enough. طيب هذا المكان شكلنا رح نرجع له. فاكس، ايش هو بيقول؟ هذا الفاكس شكله كان مبعوث قبل ما تصير شو اسمه المشاكل وينتشر الفيروس. كانوا حاسين انه رح تصير مشاكل، فطلبوا من ال security الامن انهم ينظفوا المكان، واذا مضطرين يتخلصوا من اي اشي يتخلصوا منه بسرعة، ويعملوا الشغلة كأنها حادث، يعني مش انه اشي مقصود وهيك. Damn it. او a security system passcode transmission device. If you had an MO disk you could transmit the passcode to the system. MO disk. انا معي اثنين، طيب اي واحد اجيب؟ طيب ايش بدنا نعمل هلا؟ wait، بدي اروح على الصندوق احط الرصاص واجيب ال MO disk التنين. ما بعرفش اي واحد منهم لانه بده هذا. جهاز ارسال، ارسال، جهاز بث، مش جهاز ارسال. جهاز ارسال. my God حسان. transmission device يعني جهاز بث. What؟ من وين هو؟ مش تصحى انت. ايوه هيك صح. مش هون الباب اللي مسكر electronically؟ يجوز فتح هلا، بعدين بنشوف شوي بس. طيب انت حط على جنب، وانت معلش بدي اخذ هاد بس دقيقة، خليني اعمل هيك هيك عشان بدي احط رصاص على جنب. هات ال MO disk الثاني. okay خلص هيك تمام. بدي اشوف الباب هذا اللي كان مسكر هون فتح ولا لا، لانه انا فتحت بابين لما اخترقت ال system. صحي هاد، لا تصحى please، خليك مخمود. ايش التخمت انا؟ ضربت. okay هي طصاص. ايه what the freak، كمان MO disk صار 3. طب انا ما معي فراغ، فراغ وليش هدوء؟ A passcode entry terminal, use it. What the hell؟ بدنا نحط password هون، بعرف شو هو بس. اوه هاي shotgun، shotgun shells. Yes حلو. هون security protocol. شو بتقول هاي؟ اوه هدول بيشرحوا لنا الاماكن اللي بتتفعل لما يصير هون emergency، حالة طوارئ، وشو الشغلات اللي بتفتح وشو الشغلات اللي بتسكر الاماكن، يعني الاماكن كلها مشتاقة لك. Oh, the film has been set into place. Okay, view. يا هذا عارض الافلام. Bioorganic Weapon Official Report، تقرير عن الاسلحة البيولوجية. اوه هذا الكلب اسمه سيربروس. سمك القرش اسمه نبتون، تعرفنا عليهم كلهم. هاي ال hunter حبيب القلب، خرب بيته. Tyrant اخر boss معروف جدا، يخرب بيته من حاله. Bioorganic Weapons Research Group، هيو فريق البحث. طلع مين على الطرف على اليمين؟ وسكر فسكر، يخرب بيته من حاله. 8 3 4 1 7 0 6 2. اوه هذا ال passcode 8 3 4، بس كثير طويل. دقيقة، هون هذا صح؟ هون ايش حكى؟ 8 4 3 2. error، 4 ارقام بس. طب ما هو معطيني اكثر من 4. كمان 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ارقام معطيني. oh wait wait حسان، حط ال filter use. اوه استخدمه استخدمه. 8 4 6 2. بس قبل ما تنسى حسان خذ ال MO disc، او لا او لا، خده خده، خرب بيتك صار معك 3. حلو، شو الرقم؟ شو الرقم؟ 8 4 6 2. بيب زبط. بيب. ايش هو هالغرفة السرية؟ اوه معيش فراغ معيش فراغ معيش فراغ. You cannot carry anymore. شو هذا المفتاح؟ ما احلاه، شكله زي ميدالية السيارة. Some sort of image editing equipment. تحرير صورة. It looks like you can use it to view Kenneth film. كينيث هذا اللي مات في أول اللعبة. اللي okay. View the film. Get away from me! No! Hey! No! هذا اللي أكله أول زومبي، أول زومبي قابلناه كان باكل كينيث. حسان في مفتاح هون. طيب ايش بدنا نعمل هلا؟ بدنا نروح على على ال transmission device، جهاز البث، عشان نستخدم واحد من هدول ال MO disc. وشو اسمه، بيصير عندنا فراغ وناخذ هذا الاشي اللي فوق. هذا مفتاح على فكرة اللي فوق، ف ابصر شو رح يفتح. okay اديله. على فكرة رح يصحوا ال zombies اللي نايمين على الارض، رح يصحوا ويجننوني، فانا معي ال shotgun فانا جاهز. للاسف صعب جدا احمل كيروسين معي واحرقهم، ما في فراغ، فيش مجال. عم باخذ كثير اغراض كريس. يا صحي هاد، صحي يخرب بيتك، خرعت اهلي خرعت اهلي. Are you dead؟ يخرب بيتك خرعتني. Oh my god. Transmitting the passcode seems to have unlocked something. Something. Okay. يي. هذا رح يضل يصحى. Oh my god. Okay، استخدمنا جهاز بث واحد، فاذا هيك في كمان اثنين وبيفتح لنا هذاك الباب الكبير. ممتاز، هيا okay ممتاز. جيب المفتاح. شايفين هدول اللي صحيوا اسمهم Crimson Heads. Wake up. Wake up and face me. Now you're dead, you freak. Bye bye. كان المفروض هذاك نفقع راسه. الرؤوس القرمزية. بيتغزلوا فيهم قاعدين. بكتبوا قصيدة شعر عن الوحوش. هون في حدا صح؟ I don't know. هي الباب. Whatever. Bye bye. أنا كيف وضعي ال health؟ Fine. Will you take the laboratory key? Yes. مفتاح المختبر. شو بدي اقول؟ منيح المكان محصور، المكان محصور، مش كتير صعب تستكشف فيه. أكم من باب والسلام، سهل تحفظ، مش زي القصر. حتى وقت القصر كنت اعتمد كتير على الذاكرة من ايام ما كنت صغير، كنت اعتمد كتير على الذاكرة مش على شو اسمه، مش على الخريطة. هذا مسكر؟ هذا فتح ولا كان مفتوح ولا شو صار؟ فتح، نسيت. قالك كلنا هون. العمى العمى، شفتوا كيف؟ لازم تعتمد على الذاكرة. الذاكرة خانتني. ها thank you. طب استنى هلا، هذا برضه رح يفتح صح؟ discard، والله حذرت عشان ضل معنا فراغ. ممتاز، افتح باب. شايفين الذاكرة؟ في حاجة هون، فريزر، هون في باب. احسن، it's rusted، مصد الباب. احسن. في درج لتحت. wait wait، في هون the elevator isn't working, it looks like you will have to operate the switch on the right. هون يعني it appears to be the control panel, press, it doesn't seem to be. بدها طاقة، طاقة. طيب حسان، حملنا هالمسدس احتياط. اخ، طلع الباب مفتوح، فكرته مسكر. لا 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 لا، خلي ال shotgun. يما يما يما، يي صرصور يقرف. تعال تعال، وين رايح يا معفن؟ الله يقرفك، يخرب بيتك، قشعرت لي بدني. يا فظهر. Warning, fuel may explode. okay طب استنى، قبل قبل it's not working. احسن. Will you take the fuel؟ اوه، هذا اللي بدنا نعبيه بهذاك الجهاز، بس قبل. يما طب please، مش هو فيش طريق من هون؟ ايه what the hell؟ Come on، وخلصنا. وين؟ شفتك شفتك شفتك. حشرة مقرفة على الآخر. هي فسفس هداك، فسفس فسفس، راح فسفيس. This is so disgusting. يو يلعن فلافلك. اخ اشعر بدني، اشعر بدني. يخرب بيت، ما هو بهالشوب اللي انا فيه والحر اللي في هالدنيا بدي اشعر بدني من الحشرات. okay طب هاتوا اشي، خايف افوت من هون. فتح الباب، اخذنا اشي بدنا نعبيه. في كمان حشرات، في كمان. شفتك شفتك. هه اخ كيف يعني كيف؟ ما انا فقعت لك راسك قبل ما شو اسمه. يخرب بيتك من حالك. ال security system. هه MO disk. معي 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 معي. فتحنا ال lever الثاني. ممتاز. Transmission passcode unlock something. في مصيبة عم بتصير. خلص خلص كريس، for God's sake enough. Just go away. خلص رصاصتين بكفيك، رصاصتين بكفيك. تعمليش زي ال hunter ثلاثة، نشفتوني من الرصاص. اوه في اشي جاي لي صح؟ وينه؟ خلص خلص خلص. شفتوا كيف بعدت بالاخر؟ شفتوا كيف بعدت من ايده؟ لو على فكرة كانت اجت فيه ضربته الحقير هذا المصدي المعفن. بس هلا بدي افهم شغلة، الكبسولة هاي لما بدنا نعبيها بدنا نمشي مشي؟ خلص مشي. هذا شو اللي هون؟ The lab self destruct system، هذا الجهاز اللي بدمر المختبر ذاتيا. The self-destruct system has been activated. All personnel evacuate immediately. There is no power. أحسن. Start. The system won't initialize. بده power. بده power يا power. لا حسان حسان. This is what freaking freak. أنا مش شايف. اطلع اطلع. ايه for God's sake. خلص اطلع. اوه هدول بيخلصوش. اهلين وسهلين. لا حل عني مع احترامي الشديد. No no ما بيخلصوش. اوش اوش. ايش هون؟ Okay طيب في كمان باب فتح على فكرة، وعلى الاغلب في هداك الباب رح نلاقي كمان جهاز بث ونفتح ال lock الثالث. سؤال، ولا انا سألته هذا السؤال؟ لما ناخذ الكبسولة المليانة رح نضطر نمشي مشي بدون ما نركض هيك يعني عشان ما تفقع فينا؟ لانه بقول لي اوعى تتحرك، لانه اذا تحركت بقوة وهزت رح تفقع. What the freak. في shotgun هناك. اوه what the hell. اوه لك وين سحل هذا ولا؟ لك ايش فيه؟ يخرب بيتك. Enough. يا عن جد يا. It's rusted. في كمان فتحة فوق بدي افوتها. يخرب بيتك. Enough. طيب هلا wait. Okay هي جهاز قنبلة، هي جهاز البث الثالث، بس بدي health transmission. يلا يلا فتحناهم الثلاثة. بيب. حلو ممتاز. هون لا لا مش انت، في زي خزنة. The shelf فيش اشي فيه، في كله ادوية، body bag. اوه زيح زيح زيح. اوه هاي الطريق، بس لا استنى استنى، في فتحة تانية يا شو اسمك، في فتحة تانية اللي هي هون، وعلى الأغلب هون في shotgun. هيا هيا what the hell. Hello yes بدنا shotgun. طلع نشفوني بس هيك. Okay بكفي وزيادة. لا لا عمي بدي اروح اجيب ال magnum، ال shotgun عم بروح فطيس فطيس. Where is it? Let's go out. دقيقة هلا انا اقول لكم شو بدنا نعمل. اول شيء بدي ارجع لورا. هون، هون في اشي على الارض، هون في اشي على الارض. Health، health صح؟ ما اخذته هلا بدي، ايوه. Yep yep yep. هه، وهذاك الباب فتح. بس قبل ما نعمل هيك، come on. كمشة اعشاب، سلطة، سلطة. Use، ايوه. طيب وهاد شو صار فيه هون؟ كمل. يلا باب بدك ثلاث سيديات عشان يفتح. Thank you. شو صار؟ شو صار؟ شو صار؟ انا متحمس اعرف. Oh my god. حس حالي ورطت ولا لا؟ What is this? Visit, visit, visit. Hey! Chris? Jill. Chris, Wesker's the... I know. I can't open it. Just wait, I'll be back. Okay. Wait a minute. ايه كريس بيلتقي في جيل في اللعبة الرسمية. It's locked. بيلتقي فيها بس مش هون، ما بتكون مسجونة. Okay okay, we need to rescue Jill. ليش بيلتقي فيها damn it man، بتكون مسجونة وبينقذها؟ ايش قصة سندريلا هاي صارت؟ Snow White، سندريلا. Okay خلينا اول شيء نعمل هيك احنا. ما اخذنا اشي مفتاح لنفتح لها باب السجن صح؟ Okay خليني بدي ارجع شوي لورا، بدي اجيب ال Magnum. لازم اجيب ال Magnum لانه حاسس انه كل ما اسمع صوت خطواته على الدرج بفكر في حدا بيلحقني. نحط رصاص ال shotgun على جنب. Hello. Oh you're dead. على فكرة انت ما متت. لا مات، دمه ساح في الملاح. راح اخلي ال shotgun معي بس بدي اجيب ال Magnum ورصاص ال Magnum. بتعرف شو بدي اعمل كمان؟ بدي اعمل save ضروري. Okay geeks، شوفوا هالمنظر بالله، 24 رصاصة Magnum مع 6 بالسلاح نفسه، مع 10 shotgun، مع 15 فلافل. هو عملت save على فكرة. Yep. فهلا احنا بالطابق الصح على فكرة، احنا بالطابق الصح هون، وقتلنا الزومبي اللي جوا. ممتاز. Yeah. Oh, I was wrong. حسان غلط. تحت يا حبيبي، تحت تحت. تو ذاكرتك هاي هبلتنا. مش بهداك الفيديو حكيت لكم بدي احضر Resident Evil Vendetta؟ حضرته. فكرة رائع، فكرة رائع الفيلم، اللي ما حضر يحضره. انا في البدايات عملت مراجعة على الفيلم، نزلتها على القناة فبتقدروا تشوفوا الفيديو. رهيب الفيلم، كتير حلو. Wait، هون يا عمي نسيت انا. لا هون، هون صح. Yep. Fuel set capsule، ايوه عبيها. You got the fuel, the main ingredient of this eh? To be nitro. Okay, running could result in a fatal explosion. شفتوا كيف؟ ما تركضوا، راح نضل هيك، لانه المادة الاساسية بهذا الكبسولة هو النيتروجين، وهو مادة بتفرقع بسرعة. فلازم نمشي. هاي شغلة. شغلة تانية، من وين الطريق؟ لا عرفت عرفت. الله يستر ما يفرقع فينا. okay حسان، على مهلك على مهلك. ولا وين الطريق؟ هي طريق هون. لا لا لا. طب عادي حسان، لو غلطت مش رح يفقع فيك يعني. هو قال لك ما تركض، هو قال لك ما تركض، مش ما تفتح ابواب. غلط. هون وبعدين ننزل درج، صح؟ yeah اخس، بس في كتير حشرات، ما بيخلصوش الحشرات. God damn it. ايه اشعر البدن. هذا باب. Wait, what؟ في باب هون؟ It's a freaking safe room. Damn. okay انا موافق، بس ما احلى هالموسيقى، ما احلى هالموسيقى يا الله، شو بتهدي البال والنفس والعيال. بتجنن. بس هي اوه طلع شو معطيني. كمان magnum، في magnum. طلع 30 رصاصة magnum عشان نفرقع كلنا. هاي okay بدي اعمل save هون على فكرة، هون اقرب. Yep, let's do it. Okay, we are done. والله ما كنت شايفه هالباب، انا هيك لمحت ايد الباب، الايد يخرب بيته جزء من الحيط. شفتوا كمان magnum اخذنا، يا سلام معي 36 رصاصة magnum، بركي شبعت. ما تجيبوا لي حشرات هون، بلا هبل. المكان بدنا نحط فيه الكبسولة I think انه هون. ايوه come on, it's not working. ها زبط. اعطى هذا طاقة. Okay راح من عندي صح؟ Okay, I'm fine. I think انه وك حسان في جهاز هون. على فكرة رح نشغل the self destruct system has been activated. بدنا نشغله. For God's sake حشرات حلي عني، حلي عني شراب. طب ايش بدنا نعمل مع جيل فالنتاين؟ لهلا ما لقيناهاش مفتاح. There is no power. Start. ده اي go to hell. طيب شغلنا الاسانسير بس شو اسمه. Bye bye. اوه ما ماتش ابن الهبلة. انا قلقان عجل، ايش بدنا نعمل؟ قول لي it's locked. يمكن بس نشغل ال self destruct سمسم هذا. يفتح الباب. معقول؟ Maybe we have to try، لأنه أنا استكشفت المكان كله منيح وما ما أخذت مفاتيح. هون هيا press. The elevator is working. Chris! Rebecca! I saw you in the inner garden. I finally caught up. Well, I'm glad you're okay. No more following. Just stay with me, kid. That's my plan, sir. What? Wait! طيب كانت تلحقنا ريبيكا. معك مسدس واخيرا، منيح في منها فايدة البنت. بس اوه شوف ال shotgun، في تنتين. Wow كريس، بحب اقول لك انك انت ملغم بالبلاوي الزرقاء. في طريق هون؟ Please اعطوني مفتاح لجيل فالنتاين، لازم انقذها البنت، مش معقول يعني. طلع. Wesker. So you've come. Chris, you make me proud. But of course you are one of my men. Thanks. Since when, Wesker? I'm afraid I don't know what you're talking about. Since when have they been slipping you a paycheck? I think you're a bit confused. I've always been with Umbrella. And STARS were Umbrella's. No, rather, my little piggies. The tyrant virus leaked, polluting this whole place, and unfortunately, I had to give up my lovely members of STARS. You killed them with your own dirty hands! You son of a bitch! No. Oh, yes, dear. Just like this. Rebecca! Don't move! You. I don't think you want to die just yet. I have something that's of some interest to you. What the hell? Hello Tyrant. ايش صار بريبيكا؟ What the freak? The ultimate life form. Oh, shut up. Tyrant. Wesker, you've become senile. Chris, you'll never understand. It's magnificent. Wesker. Interesting. ويسكر you are freak. وك شو صار بريبيكا؟ سيبني من ويسكر الغبي هلا. طلع هذا. Come on, you test tube freak. Come on you test tube freak. راح نموت من ال test tube freak. هذه ماتت؟ احلى magnum كمان. وينك؟ اي بلطوشني كفوف. Oh my God، فيش طريق. وين البنت؟ هي عايشة تتنفس. يخرب بيتك، فكرتك متي، الله يقطعك. Chris. It's a good thing you were wearing your bulletproof vest. لابسة. There's nothing left for us to do here. لابسة درع. Let's get moving. Okay. Come on. يخرب بيتك من حالك، خرعتيني. أول أنا ناسي إنها بتنطخ هاي المجنونة. You are a freak. Come on ريبيكا. منيح اللي ريبيكا كانت لابسة الدرع، يخرب بيتها، فكرتها راحت فطيس. هلا ويسكر. What a pathetic way to die. He is holding something. Oh, observation note. ملاحظة للمراقبة. I think. هات نشوف شو بتقول. هذه ملاحظة من ويليام بيركن، متذكرينه الدكتور اللي شفناه ب Resident Evil Zero واللي كان مع ويسكر؟ قعد يحكي انه هو قدر يعرف كيف يستنتج ال G virus من ال T virus. ال G virus هو متطور اكثر من ال T virus. حكى في البداية انه عشان نوصل لل G virus لازم نستنى 21 سنة. هلا هاي الشغلة امتى اكتشفها هو هذا الخالص؟ طلع في طفيل كانوا يجروا عليه تجارب في مختبر ل Umbrella بفرنسا، وعن طريق هاي التجارب عرف انه بعد 21 سنة بنشأ ال G virus. فهو قدر يوصل لطريقة انه يستنتج ال G virus بشكل اسرع. Yeah, which is very weird. وبعدين بالملاحظة ذكر أليكسيا، حكى انه انا ما مصدق افرجي أليكسيا نتائج التجارب تبعتي لحتى احط بعينها. يعني هلا هاي أليكسيا يا geeks رح نتعرف عليها ب Resident Evil Code Veronica. انا عايش بدور قاعد بالضبط، انا مش بدور، انا شو اسمه عم بحدثكم قاعد. ف yeah أليكسيا ويليام بيركن بيعرفوا بعض، وهذه freak رح نتعرف عليها ب Code Veronica. خلاص تقدر تطلع حسان. انتهى. انا بصراحة بحدثكم وعم بدور قاعد على مفتاح لسجن شو اسمها، جيل فالنتاين. Bye bye. The door is electronic locked. ايش لك؟ شو في هون؟ انا شكلي من اللخمة نسيت اعمل اشي. في شي هون؟ A machine used to na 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 na. Oh, come on. Okay, okay. A panel used to release the emergency. طيب release. بكير فتح الباب، فرفطت روحي، قعدت بدور قاعد زيت. Come on. بتعرفوا شو عملت هلا؟ وقفت شوية تسجيل، رحت اكلت لقمة لاني كنت جوعان، واجيت اكمل لانه بصراحة مش قادر اوقف، مش قادر اوقف، بدي اكمل. بما انه وصلنا لل Tyrant يعني قربنا نوصل للاخر. بس تعرف شو بدي اعمل؟ بما انه انا هلا قريب من غرفة الحفظ بدي اروح اخذ health، لانه ضربني كفين ال Tyrant، كفين. Chris? What is it? I found a file in the lab. Apparently, there's still a lot of tyrant virus here. We should blow this whole place up. Right. The show must go on. I'll leave that up to you, Rebecca. I'm on it. I'll start the self-destruct system I found a little while ago. It's not like we're out of this yet. I'll see you on the outside. Outside. ريبيكا هي اللي رح تشغل جهاز التدمير الذاتي. اوه هاي ال save، هاي ال save. بدي اخذ health وبدي اعمل save كمان. Yep. Okay geeks, I did it, I saved. طب هلا ايش بدنا نعمل؟ ايش بدنا نعمل؟ بصراحة انا okay، I think انه لازم اروح لجهاز الكمبيوتر اللي كتب لي انه انا جهاز ال self destruct. بالتالي لازم اروح هناك لانه ما ضلش اشي اعمله غير انه انقذ جيل. بتعرفوا اذا ماتت جيل I think I'm gonna kill myself. ها الصراصير حلوا عنا يا، بخلصوش في هالمكان. الشرع bye bye، حشرة غبية. خنفوس يقرف. تاع تيمون وبومبا. اوه بسم الله. ريبيكا hello. Rebecca is arming the self. طيب. okay عم تشتغل البنت، فانا بقدر اتركها، بس مش عارف شو بدي اعمل. think حسان think. بدي اروح اشوف جيل بصراحة. You know what? Enough. Yep. Yep. Enough. زهقني. زهقني. ايه ايه. بدي اروح عند جيل. جيل فالنتاين. عم بفكر شو لازم اعمل. تصدقوا الخشبة هديك متذكرينها، ال wooden mount اللي اخذناها في القصر، لهلا معي وانا مش عارف لايش. لهلا معي. مش يعني على فكرة لما اختم اللعبة بدي اروح على طول على deactivating and deactivating and releasing all locks. احنا وين قابلناها؟ شو اسمها؟ هي هون. جيل، انقذ جيل. ما حكى deactivating and releasing all locks، كل الاقفال فتحت. جيل I'm coming to rescue you. The self-destruct system has been activated. All personnel evacuate immediately. يا للي. طب جيل الباب فتح، يعني بتقدري شو اسمه تفتح الباب وتلطمي وتقولي I am free. The lock is released. Jill, sorry I made you wait. I knew you'd come. Let's get out of here. Of course I'm gonna rescue you, Jill Valentine. ولو مش بيناتنا وليه. Let's go. أنا مش متذكر أبدا إنه هدول التنين بيكونوا مع بعض باللعبة. هلا كل واحد له story تبعته، بس مش متذكر إنهم بيكونوا مع بعض. طب بدنا نروح هلا. Let's get going. شوف تركتني وراحت، وين رحتي وليه؟ شو هاد؟ oh wait، شو هاد؟ فكرت في اشي على الارض. تركتني وراحت الخينة، وين راحت؟ على الاسانسير I think. I think ولا لا؟ Hello. No. لك وين بدنا نروح؟ وين راحت؟ تقولي let's go، وين راحت؟ جيل حقيرة. كان لازم اتركها تموت. وليه؟ وين راحت؟ طلع دايما باجي هون انا. وين الحشرة الحقيرة؟ She is dead. وين راحت؟ She left me alone. I hate you جيل. طب اعطوني على القليلة مكان على الخريطة اروحه. راح اطلع بالاسانسير على فكرة، عندي احساس انه الاسانسير، لانه دائما بالنهاية بنطلع في اسانسير او بننزل في اسانسير. Let's go. اختفت بعدين. هلا بس اشوفها بقول لها وين رحتي؟ وين رحتي؟ وين رحتي وتركتيني؟ زي الصغار. وين رحتي؟ خذ الاسانسير يا زلمة. اسمع، اتركها وروح. بتعرف ايش رح تكون المفاجأة؟ إذا جيل وريبيكا تقابلوا وكانوا مع بعض. هذه عمري شفتها أنا. جيل وريبيكا يتقابلوا. جديدة I think. لك وينها؟ ليش هيك كان مختفي ال Tyrant ورجع بين مرة واحدة؟ Damn it, man! Where is she? رح يفقع فيه المكان. طب في شي على الخريطة؟ فيش. كريس حضر حالك تموت لأنه جيل فالنتاين عملت لك فيلم. The self-destruct system has been activated and Jill killed us all. حاس حالي زي اللي ضايع في المول وبدور على ماما. ماما ماما ماما. What the freak, man. مش قادر اعرف، مش قادر اعرف وين بدي اروح. هون ايش في هون اصلا؟ نسيت انا. لا لا هون مش هون، مش هون. هون في غرف صغيرة. هون لا. A few moments later. بكير يخرب بيتك، حطخك حطخك، لي ساعة بدور عليها، طلعت معلقة هون. الله لا يوفقك على هالعملة. There is no need to go back. What? There is no need to go back. طب ايش؟ اوه في باب هون؟ I hate Jill Valentine. يخرب بيتها، لي ساعة بدور عليها. ايش بالنسبة؟ في كتير اشياء هون، شكلنا رح نقاتل boss. شوف مش هقدر اخذ هدول. Anyway. This is Brad. Running out of fuel. This is your last chance. If there's anyone alive, give me a sign. I repeat, this is your last chance. هذا الطيار بقول لي هذه فرصتك الأخيرة، ما ضلش في بنزين بالطيارة. أوه شو هذا؟ You cannot carry anymore. What? ايش هاد؟ Damn it, I think ايش؟ Use. What is this? Fuse unit. لازم اخذ هذا الاشي. هي fuse unit. شو هالهبل؟ 3 minutes to detonation. The self-destruct system's activated. Good work. Brad's up in the helicopter. Those things are coming. ريبيكا وجيل. I'll take care of them. But Chris, you just get in contact with Brad somehow. Okay. ليش حاسس حالي أول مرة بشوف هذا المنظر، جيل وريبيكا مع بعض؟ This is nice. طب لا، شو قصة الفيوز هاي اللي أعطوني إياها أحطها بالآخر؟ طب ما يعني خليتوني أضيع 3 دقايق. Okay كريس جهز ال Magnum لأنه حنفرقع كثير أشياء. بو بو بو. جيل وريبيكا مع بعض. This is so nice. ليش حاسس حالي أول مرة بشوف هذا الإشي؟ okay شو هاد؟ Will you take a signal rockets? Hello. هذا صاروخ الانذار اللي انه احنا هون. يلا هون بالنص. اوه اوب okay. Come on. Chris! You okay? Yeah. It's the tyrant! شو رشيق خرب بيتك. طلع أكلة كف. هاي هلا بطعميها شلوط. ايش بتعمل يا ريبيكا يعني؟ كمان. Hello. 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 يخرب بيته. Okay. ابعد عني. اجالي. Wow. اخ I'm dead. كعبلني. I'm very dead. I'm very dead. Chris, Chris, use it. Kill it, whatever it is. Kill it. Will you take the freak? Equip. You are dead. اللحمة مفرومة وكفتة. والله يردوا. تهيألي خلصت اللعبة I think. Hello براد. لمنا احنا الثلاثة، انا وريبيكا وجيل. Thank you براد. Yep. حزينة الثانية. من ايش تعبانة؟ ما انت كنت طول الوقت مسجونة بالغرفة قاعدة. انا اللي هلكت. طلع هاي. ريبيكا الخالصة العبة. And the journey has ended geeks. انتهت الرحلة والمغامرة. Resident Evil 1. انا من الشغلات اللي شو اسمه فاجأتني انه ريبيكا وجيل كانوا مع بعض، هذه انا حاسس حالي اول مرة بشوفها، which is very nice. بتمنى تكون اللعبة عجبتكم. انا يجوز هذه المرة الثالثة اللي بختمها على مدار سنين يعني. Yeah, it's very nice. بتمنى تكون عجبتكم geeks. ان شاء الله ان شاء الله Resident Evil الاشي الثاني اللي بدي العبه رح يكون على الاغلب Code Veronica، بس هي مش موجودة عندي حاليا، رح اضطر اشتريها، فممكن اطول شوي عبين ما العبها، بدي شوية وقت، بس على الاغلب Code Veronica، لانه Resident Evil 2 رح نلعب ال remake اللي حتنزل ب 29/1. Yeah، فمن هلا ل 29/1 ان شاء الله بنكون لاعبين Code Veronica، لانه هي انسب وحدة تنلعب، انسب وحدة تنلعب. رح تحكي لنا قصة كلير اخت كريس، ورح نشوف أليكسيا اللي حكينا عنها من شوي، تكون هي المجنونة في Code Veronica. Yeah، تكون مغامرة حلوة. Yep، بتمنى تكون اللعبة عجبتكم والتختيم عجبكم. أنا بتشكركم كثير للمتابعة والدعم، وأنا قريبا برجع لكم بفيديو جديد. بأمان الله.